جسر الزيتون رجعوهم الابطال منين ما طلعوا. اجوا بالليل شلون الحرامية هذول الابطال. والله العظيم يا عادل عبد المهدي وحق موسى بن جعفر ما تبقى لو تموت والله، لا انت ولا حكومتك ولا احزابكم، والله العظيم. شوفوا الشباب، طبعا اليوم الساحة فارغة بس صار طلعوا من القاع الشباب، والله العظيم طلعوا من القاع. نسال الله يحفظهم ان شاء الله ويسدد خطواتهم ان شاء الله. ابطال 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 ابطال، شوفوا رجعوهم منين ما طلعوا. ابطال، نسال الله يحفظهم ان شاء الله. شباب لا تروحون عليهم يا معودين. يلا كافي كافي. لا تطلعون عليهم، عوفوهم يلا. رجعوا بعد ما يجون. هذول ياهم ابرج جسر، ما اريد الا عليهم حتى لا يبوقون.